البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ دابا دار معايا مول سير التعليم، تبارك الله ما شاء الله، راه جا في الوقت. انا اللي تعطلت يمكن كاع شي 2 دقائق تقريبا، 3 دقائق. ها هو كيتسناني، كيتسناني. حنا وصلنا عنده. السلام عليكم. السلام، لاباس؟ كداير؟ لاباس عليك؟ تعطلت، سمح لي. كداير؟ لاباس عليك؟ ماشي مزيان؟ بسم الله، بسم الله. يلا دابا الصمطه، درتي الصمطه ياك؟ غنديرو الصمطه. L'embrayage راه هو من ليه بالرجل اليسريه، ال frein هو في الوسط، l'accélérateur هو من هنا. مزيان. ال signal على اليسار، هذيك الساروت على اليسار لتحت، لتحت دير ال signal على اليسار. مزيان. على اليمين صافي، حيديه صافي. Bon, c'est bon. ها ال vitesse هو هذا، ال frein à main هو هذا. تفاهمنا؟ Donc دابا غادي نديماريو. يلا غتبركي على l'embrayage وال frein. L'embrayage مزيان، بركي على l'embrayage مزيان، وال frein، ال frein ديال الرجل. باش تحط. اييه. يلا دوري ال contact، دوري غير شويه صافي. تسناي تسناي، راهما دوك البولات كاملين تيطفاو. طفاو. يلا démarrer دابا، كملي مزيان صافي. Donc دابا ديري ال signal على اليسار، غديري premier، حيدي frein ديال اليد، شوفي المرايات ما جاي شي واحد من وراك. يلا غادي تلقي l'embrayage شويه بشويه، تلقاي ال frein دابا. جاي شي واحد دابا؟ الا جاي شي واحد ما تدخليش للطريق، بقاي في ال niveau ديالك، ما تدخليش للطريق. L'embrayage شويه بشويه، يلا غير بشويه. شوفي دابا قدامك صافي، قادي ال volant، ما تبقايش دوري ال volant بزاف، وردي البال راه غادي نوصلوا مفترق الطرق، راه كاين البلاكه ديال القيف، خصك ضروري توقفي. يلا كسيري واحد شويه، تلقاي accélérateur وبركي على l'embrayage مزيان، deuxième، بركي على l'embrayage، ديري deuxième، ديري deuxième، تلقاي ال frein، تلقاي ال frein، هز l'embrayage واحد شويه. يلا ملي توصلي عند البلاكه ديال قيف وقفي، ديري ال signal على اليمين، الاتجاه ديالنا على اليمين. يلا عاوتاني pas mort premier، pas mort premier. يلا هز l'embrayage واحد شويه، بارك عليك، تلقاي ال frein، شوفي اليمين واليسار ديالك، ضروري خص تكون الطريق خاويه. يلا دوري عندي، دوري بشويه عليك هكاك، زيد دور. يلا قدي ال volant مع الطريق، سرحي عينيك لقدام، كسيري واحد شويه، طلق ال accélérateur وبركي على l'embrayage مزيان، deuxième، طلق l'embrayage غير بشويه صافي. شدي دابا ال volant هكاك صافي. يلا شدي دابا الطريق، دورو على اليسار. Donc قبل ما توصلي للمدار غتشوفي اليسار ديالك، الا كان جاي شي واحد راه غادي تبركي على l'embrayage وال frein، الا ما جاي حد راه غادي تنقصي غير من السرعه وتدوري مع المدار. هذاك ماشي مشكل، بعيد عليك هذاك. عندي دابا شوفي الجهه اليسريه ما جاي حد، ما ديري لا frein لا والو، بركي على l'embrayage دابا وال frein، حيت دابا جاي هذا من. يلا pas mort premier، كيبين لي جاي شي حد صافي، ديري premier وتسناي، تسناي حتى تخوى الطريق. يلا سير شويه عليك، تلقي ال frein، تلقي ال frein، تلقي ال frein صافي. سيري بشويه عليك، ماشي سيري، سيري ليه دابا باش دوري على اليسار، دوري ليه غير دور، غير دور، دور دور ليه، غير دور، غير دور، غير دور، باركه من الدوران صافي. سير هكذا، يلا قدي قد ال volant، يلا كسيري واحد شويه، طلق ال accélérateur وبركي على l'embrayage deuxième مزيان، طلق l'embrayage بشويه، ما تبداش تخطفي l'embrayage. كنخطفو. هيا deuxième، طلقي غير بشويه حتى تطلق الطوموبيل مزيان. يلا كسيري واحد شويه، مع دابا طلع كسيري واحد شويه، الموتور خاوي، وبقاي ديما في la droite ديالك، ما تبدايش تشوفي بزاف في ديك المرايه اللي من ليه. راك تركزي عليها بزاف. لا راه دابا خصك تبقاي تشوفي الطوموبيل لقدام، راه الطوموبيل غادا لقدام، ما غاداش تبداي تشوفي. واش بغا الخط الابيض واش؟ لا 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 لا، تبداي تشوفي قدامك مره مره، هذيك القضيه مره مره، ماشي بزاف، لان غادي يمشي لك التركيز بزاف لذاك الخط، ما تبقايش مركزه معاه بزاف. بشويه دابا طلق ال accélérateur وبركي على l'embrayage مزيان، ديري troisième، شوفي قدامك troisième نيشان، هي هذيك très bien. طلق l'embrayage بشويه ثاني صافي. ديما يبقاو عينيك مكونسونطرين مع الطريق ديالك. نقيس ال frein ولا لا؟ بلاش، لا بلاش بلاش نقيسي ال frein الا كانت شي خطوره، الا حسيتي براسك ما متحكماش في السياره يقدر تقيسي frein باش تنقصي من السرعه. دابا بحال هاد الكاميو جاي ما نشوفش فيه، نشوف قدامي. هذاك هو اللي كيخلعني. لا ما نشوفش فيه، نشوف قدامي انا صافي، ما نشوفش فيه. داك الحديد الكبير هو اللي كيغطي معايا انا يجي هذا. لا لا ما تشوفيش فيهم. دابا بحال هنا تمشي frein شويه، تمشي frein شي شويه. صافي غير شويه ال frein بما دوزي على هذا، تلقي دابا ال frein صافي. سيري دابا مع الخط، ما تفوتيش الخط، مع ال virage على اليسار تمشيو مع الخط الابيض وما تفوتيش وما تفوتيش. مزيان. مزيان. قدي ال volant عندي واحد شويه. يلا كسيري دابا واحد شويه، سيري شويه. بحال كندوز الامتحان عرقت. ايوا راه ضروري دابا مع المرة الاولى وشحال هادي وهادي، c'est normal باش الواحد يكون شوية الخلعه، ولكن دابا غتغلبي على داكشي. سيري واحد شويه، سيري شوية دابا، سيري مع الحاشيه، سيري شويه، سرحي عينيك مع الحاشية اللي على اليمين باش تمشي en parallèle مع اليمين ديالك، باش تبقاي ديما شاده la droite ديالك. Avancez شوية راسك، سيري واحد شوية شويه. غير سيري شوية. Voilà. دابا خرجنا من المدينه، غادي نخرجوا. دابا خرجنا من المدار الحضري. غير سيري واحد شويه. سيري شويه. شوية باش ما ديريش عرقلات السير، وديما الشوفه تكون عندك بعيده، شوفي بعيد. شوف. شوفي بعيد، شوفي بعيد، ما تشوفيش قريب. كان ال virage ما خاصنيش نتوشي ال frein، ياك؟ في الوسط، اما قبل ال virage كنقصوا من السرعة شوية حتى كتشدي ال virage. ماشي حتى اللي عاد نتوشي ال frein. لا. راه صعيب الحال. لا، ماشي حتى توصلي، لا. اصلا انت دابا راه غادا غير بشويه، راه غير 50 هذيك باش غادا. كسيري واحد شويه، كسيري واحد شويه. ما تبقاي تشوفي دابا هذا اللي جاي بغيتي تقابلي معاه، ما تشوفيش فيه، شوفي قدامك انتيا. بحال غادي لبني ملال دابا. اييه. طريق بني ملال. عمرني ما سقت ديك البلاصة ديال، قولي سقتي في وسط المدينة بعدا صافي. ماشي مشكل، راه ماشي بالضرورة خصك تسوقي في شي بلاصة باش تكوني عارفه. الممارسة هي اللي مهمة كاع. تيقول لك الطريق بني ملال صعيبة. غادي ندورو من عند ديك المدرسة. من تما؟ الا بغينا ندورو دابا من هنا غديري ال signe على اليمين باش تعلمي بلي راه غادي تدور اليمين. على اليمين هاكا. هنا من بعد نقص شوية السرعه. غادي تلقاي accélérateur، دير رجلك على accélérateur، touchez frein واحد شويه، هو الاول. هو الاول. مازال لا. بركي غير، لا تلقاي ال frein، تلقاي ال frein، بركي غير على l'embrayage، ما ديري la vitesse لا. يلا خرجي خرجي. تا تخرجي مزيان، زيد زيد، خرج خرج خرج، زيد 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 تا تخرج الطوموبيل. ها هي خرجات. من بعد يلا ديري pas mort، ديري pas mort وديري premier. يلا تلقي ال frein وهزي l'embrayage واحد شويه، تلقي ال frein وهزي l'embrayage شوية غير شويه. ندير ال signal بعدا. اليسار. يلا دوري كلشي، دوري كلشي. سيري. شوفي الطريق بعدا ياك ما جاي شي واحد، شوفي المراية صافي. يلا تلقي ال frein دابا، تلقي ال frein. انا طلقه. صافي يلا سيري بشوية عليك، ما تلقيش l'embrayage كله. هاي صافي. يلا دوري لعندي، شوفي المراية ما جاي شي واحد من وراك. لا ما جاي حتى حد. ديري ال signal على اليسار باش تدخلي للطريق. يلا دخلي للطريق بشوية عليك. يلا سير، طلق accélérateur، l'embrayage deuxième، بارك عليك شوية l'embrayage، ما تبقاش تخطفي. صافي دابا حيدي ال signal. يلا تلقاي accélérateur وبركي على l'embrayage مزيان. Troisième. بديت الشتا صافي مزيان. سيري شوية. ودابا انت مازال كاع يلاه غادا ب 60. 60 و quatrième. الله يجعل البركة صافي، هذاك هو الشيء. تبارك الله راه كاين مزيانه. مزيان؟ لا مزيان. غير كانت فيا الخلعة. هذا هو المشكل اللي كان عندي. غير الخلعة. دابا انا بشوية. دابا هذا normalement كاش خاصو يدخل هذا في الطريق تيشوف واش. ايوا ولكن دابا سابقنا هو، صافي سابقنا. طلق دابا l'accélérateur كاملة. صافي وغتمشي غير بشوية عليك. تكون الرجل ديما فوق l'embrayage. لا دابا ال frein شوية. ال frein؟ ال frein ديري شوية ال frein. انا شدي شوية ال frein وخلي رجلك عليه هكذا. ملي غادي نقربوا لديك ال rond-point غادي تردي ال deuxième، غتبركي على l'embrayage وديري deuxième، بركي على l'embrayage مزيان، ديري deuxième، خفضي السرعة ديالك، تلقي l'embrayage بشوية. صافي كسيري شوية. يلاه صافي سيري مزيان. ماشي سيري نيشان tout droit، حيت ما دايرين لا signal لا والو. هاكي سير. يلاه قادي لعندي هنا. حاولي دابا تشدي اليمين ديالك، شدي اليمين ديالك مزيان لعندي لعندي. عندك باش اييه، باش الا بغا يضرب لك هذاك يضرب. شوية عندك هذاك. سير سير غير سير غير سير. صافي سير سير. رجعنا للطريق صافي. راك سير واحد شوية. دابا الناس خصك تردي البال وخص الشوفه ثاني تكون عندك بعيدة وتعرفي شنو كاين قبل ما توصلي لحاجة، كتعرفي شنو غديري. دابا وسط المدينة فين كاين ضروري خاصك تردي البال وتبداي تصنتي. الا حسيتي براسك مزيره تصنتي ليا اش غادي نقول لك وديري داكشي اللي غنقول لك حتى المرة اخرى ان شاء الله ثاني، وديري راسك باش تعرفي بعدا شنو اللي غيدار. بحال هنا بشوية عليك، راه غاديين دابا المفترق الطرق حتى تقدي مع الطريق. بقاي ديما في la droite ديالك، قدي ال volant. شوفي دابا المراية باش تدخلي للطريق، شوفي المراية ما كاين حد. لا يلاه دخلي لتما للجهة الاخرى هكذا، وزيدي واحد شوية l'accélérateur، ما تكسيريش بزاف، غير شوية بشوية هنا بشوية. ديما الا بان لك شي واحد بغا يقطع رخفي l'accélérateur بين ما يدوز، الا ما دارش راه غادي توقفي. يلاه سير ثاني نفس الطريقة بلا ما نتوشي ال frein. لا تلقاي l'accélérateur حتى تشوفي الامور. هذا صافي راه عادي، راه واقف في بلاصتو، غادي دوزي عليه بشوية عليك. هنا بركي على l'embrayage مزيان وال frein بشوية، قدي ال volant. يلاه pas mort premier، ضروري خاصك تعطيها سباقيه ديال الجهة. يلاه تلقاي ال frein ما تبداش تخطفي، بشوية عليك، كسيري شي شوية، طلق l'accélérateur وبركي على l'embrayage مزيان deuxième، طلق l'embrayage ثاني بشوية، تبقاي بعيدة على الراجلين، حيت واخا هكاك الراجلين بعض المرات كيتموا غاديين في وسط الطريق ما عندهم كسر. تيقول انت اللي خاصك تنتبه اللي صايق، رغم انه هو ما محميش، وما رادش البال لراسو، باقي انت محمية، غضربيه بالطوموبيل ماشي غضربيه بيديك ولا برجليك، فهمتيني؟ هو اللي ما محميش اللي خصو يرد البال بصح اكثر منك انت. انت دابا كتولي خايفة عليه انت اكثر من ما هو خايف على راسو. بصح والله هذا هو ال défaut دابا اللي كاين دابا اكثر ديال الراجلين المغاربة هكا تيديروا. بصح par contre راه هما اللي ما محميينش، يعني هما اللي خصهم يكونوا متابعين، يكون راد البال مزيان. ما شاء الله. الغالبية دابا تيكون قاطع الطريق هاز التليفون كيهضر وقاطع وما عنده كسر، واخا انك انت جاية ليه تيسحبوا بحال زعما انت ما خصكش كاع توصليه ولا. كاين هاد الاخطاء ديك من الاحسن الواحد يرد البال وصافي. بصح بحال دابا هنا شوية القضية مرخفه، ديري troisième صافي، تلقاي l'accélérateur بركي على l'embrayage مزيان، ديري troisième، طلق l'embrayage ثاني بشوية صافي مزيان. كنتنخض شوية؟ لا ماشي بزاف، لا c'est bon. بالنسبة لي انا كيبان لي عادي مزيان مزيان، يعني هاد الحصة هادي واخا هي سميتو ولكن مزيان مزيانه بعدا الحمد لله. اجعل البركة، راكي واخا كي باقا جايبه المعدل، كاين المعدل كاين الحمد لله. بعدا دابا كاع غير l'autraque، غير عندنا ديك داك شوية ديال صافي، هذا هو اللي سميتو غاص. وهادي هذاك l'autraque غيتحيد ملي غادي تزيدي تخدمي عاد غتحيد ديك الخلعة، تزعمي شوية. يعني خاصني نسوق ماشي bien sûr خاصك تسوقي، هذا خاصك تبقاي تحلك. غادا ب deuxième من هنا، deuxième حيت كانت طلعه اصلا. ولكن ما تبدايش تفوتي الخط، حاولي ما تفوتيش الخط، حاولي ما تفوتيش الخط. كيبان لي الخط من شوفي قدام دابا من الاحسن تبداي تعبري بالشفاء. هي من الاحسن هذيك الدورة دابا ما غاديش تبان لك الطريق حتى توصليها، غادي ترخفي شوية السرعة وردي البال، راه كاينه العلامة ديال القيف تما. وغادي ديري ال signal على اليمين حيت غادي ندورو على اليمين. هكذا دابا غنمشي شوية مع الطريق، طلق l'accélérateur دابا وخليها حتى توصلي عند البلاكه ديال القيف وبركي على l'embrayage و frein بشوية. حاولي ديما يتقاد ال volant، زيدي حتى تخرجي شوية الطريق باش تبان لي. هي باش يبان لك اليمين واليسار. يلا سير دابا، يلا نمشي ب deuxième. لا pas mort premier، ديما الا وقفنا pas mort premier باش نعاودو. يلا خاوية الطريق، يلا زيدي، يلا راك ما تكسيريش ما تكسيريش. نمشي بشوية عليك حتى تقدي مع الطريق. يلا كسيري دابا شي شوية باش ديري شي بزاف. لا بشوية عليك، بشوية عليك، قد ما تمشيتي بشوية قد ما تحسي براسك متحكمه في السيارة. يعني فين غادا ما نبقاش تا توصلي عند البلاكه وبركي على l'embrayage وكملي داكشي اللي بقى في ال frein تا توقفي وقفي. يلا ديري pas mort ثاني premier صافي، نطلق ال frein ونهز l'embrayage باش بركة l'embrayage ما تبقايش تخطفي. l'embrayage يبقى على الرجل وبقى يتهز بشوية بشوية شوية بحال قلتي ال niveau ديال النص صافي. يلا هو الخطا اللي باقي شوية كندير بحال دابا هاد الدورة اللي درتي راه شوية فيها شوية كبيرة. اي خصك ديريها صغيرة باش تجي في la droite ديالك. يلا كسيري ثاني شي شوية باش ديري deuxième. طلق l'accélérateur l'embrayage deuxième، هز l'embrayage شوية وكسيري بشوية. صافي مزيان مزيان والله. لا برافو عليك مزيان. قلت انا ما غاديش تكوني بحال هكا، داكشي اللي كنتي كتعاودي داك النهار راه كارثة. قلتي محال. ويلي قلت محال. خلعتك. خلعتينا كاع. ولكن دابا لا مزيان. خالتك مزيان بعدا. مزيان مزيان. الحمد لله. يلا ديري دابا ال signal اليمين. تقربي وتلقاي accélérateur. ايوا. حيدي رجلك على ال accélérateur صافي. تقربي يلاه دوريها بشوية عليك. دور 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 زيد بارك عليك. انا تقدم مع الطريق. برافو عليا. ال signal على اليسار، ال signal على اليسار. ما عاونتكش بزاف واخا هكا. لا عاونتيني شفويا، علاش ما عاونتيش؟ راه بالهضره ما في الخدمة ماشي بزاف، حيت كاين وريهم جمال البنات اللي كاين double commande. Embrayage وال frein وال accélérateur. اما ال volant راه ما كاينش، كاين غير واحد اللي كاين باش يلا ندورو من هنا ولا ديري ال signal اللي من الفوق. بركي على l'embrayage مزيان، ما ديري لا frein لا والو. دوري دور مزيان، غير l'embrayage. غير l'embrayage. يلا قادي. عمرني ما درت هاد القضية جامد شوية صافي بارك عليك l'embrayage. علاش؟ باش الا جاي شي واحد ولا شي حاجة، حيت ما باين لناش الطريق، الا جاي شي واحد غادي ديري غير ال frein وتوقفي. انا كنت كندير première عاد كندور. هادي الا كاينه العلامة ديال القيف، اما الا ما كايناش العلامة تصوري دابا شي واحد تابعك وانت وقفتي، هو ما غاديش يقول راه غتوقفي، ملي غتوقفي يقدر يضربك من الخلف. بصح. يلا زيدي شوية ليه بحال دابا هذا واقف هنا، ما حاولي ديري ال signal اليمين وحاولي تشدي à droite ديالك. بركي على l'embrayage، بركي على l'embrayage، زيدي شوية ليه باش توقفي عند البلاكه ديال القيف. يلا وقفي دابا، ديري pas mort premier. يلا قادي الرويد، قادي الرويد ليه، قادي الرويد ليه، سيري ليه، سيري طلق l'accélérateur ثاني deuxième. يلا l'embrayage deuxième، نطلق l'embrayage. يلا ديري ال signal اليمين صافي سالينا. يلا غير بشوية عليك، حاولي ديما اليمين ديالك، اليمين اليمين تبلاصي مزيان مع التروطوار. صافي. يلا بركي على l'embrayage مزيان، زيد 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 freiner ولله الحمد. يلا ديري وصلنا بالسلام. يلا برافو عليك مزيان. ال frein كديري pas mort ياك؟ درتي pas mort. درتو ها هو. حيدي رجلك على l'embrayage. دابا هذيك الرجل libre دابا، اش اللي بقى لك؟ بقى لك الرجل ديال ال frein. غديري ال frein ديال اليد وتحيدي رجلك على ال frein. ديري ال frein ديال اليد. تلقي دابا ال frein صافي. يلا حيدي السمطه وعلى سلامتك. الله يسلمك. دابا شنو بان لك؟ مزيان. لا مزيان، لا مزيان. غتزيدي دابا جوج حصص ثلاث حصص غير باش تغلبي غير على الخلعة، غير النفسية ديالك دابا بقى لك غير ما هو نفسي، وما داكشي ديال la technique راه مزيان، كلشي عندك مزيان. غير دابا غير الخلعة واحد شوية صافي. حتى في l'adaptation راه مزيان، راه ما كديريش زعما les fautes اللي هما خايبين. Donc مزيان ماشي مشكل. دابا نقول للبنات بسلامه جمال. يلا الى اللقاء. السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم. سلامه.